دلك يا روحي. وين يا اخي دلني؟ ما في مجال في السيارة هون؟ انا لا خالتي رنا. ما شفتي بالله مرايش هالمادة اللي ورا هاي؟ مرسيدس اوعى. شو؟ 35. شو؟ شو؟ 3 ب50. شو؟ عركني الدي، عركني الدي. أبا خالية؟ راح. الله يعطيك العافية. ساعة عنوس من وين، هيك ولا هيك؟ لا هيك يا روحي. وين يا أخي دلني؟ مفرق السيارة. كم سيارة؟ هات اللي رايحة. رايحة هيك. ضلك رايح دغري دغري بتلاقي مفرق عرنوس. دخيلي خلاق أحلى حبيب زلمة. قلبي. شو ها؟ عم تضرب راسي. أنا؟ لا خالتي رنا. أنا؟ تتخوت علينا. صلي على النبي، صلي على النبي. أحلى زلمة. علامة فيك مالها. في مجال في السيارة هون؟ ايه تفضل. شو؟ شو؟ تفضل صف السيارة. شو؟ بدك اياه. شو؟ صف السيارة. شو؟ صفيت. شو؟ شو؟ صف السيارة بدك تصف. ما شفتي بالله مرايش هالمادة اللي ورا هاي؟ مرسيدس اوعى. ظابط هيك؟ قرب قرب. شو؟ قرب قرب. شو؟ بدك تصف؟ شو؟ وين وين سيارتك؟ شو؟ روح روح راسنا عبار، روح يا عمي. شو؟ عرفت الدين، عرفت الدين قد ايه؟ ايه مو اسد دين لفوق. شو؟ مو اسد الدين فوق. شو؟ اسد الدين. لوين؟ اسد الدين. ركن الدين، ركن الدين قد ايه بدها؟ مو اسد الدين. ركن الدين قد ايه بدها؟ ركن الدين. بس بس. ركن الدين قد ايه بدها؟ اسد الدين. ايه. ايه. قد ايه بدها؟ فوق عند اسد الدين فوق. الشارع الفوقاني. ايه. قد ايه بدها؟ 35. شو؟ 35. شو؟ 35. شو؟ 3 ب50. شو؟ ايه. روح لعنده هيك، روح لعنده. شو؟ روح لعنده. شو؟ اكفر كفره الشيء. استر عرضك تعال سمعه، استر عرضك سمعه. شو؟ عركني الدين، عركني الدين. يا الله كل هالشيء. ايه عم في ضرب صغير. الله حيو العام، وقفت محل ما بدي انزل. الله يعطيك العافية. عركني الدين قد ايه بدها؟ شارع اسد الدين. شارع فوقاني. يعني الشارع اللي فوق ايه؟ عن جسر نحاس. ايه قد ايه بتاخذ؟ والله قل لي شو معك، قل لي شو عم تطلع. قل لي شو حاط ببالك. شو؟ شو قل لي شو حاط ببالك؟ شو؟ قل لي شو حاط ببالك، بجوز يعني فهمت شو قصدي؟ شو؟ قل لي شو حاطط ببالك تطلع، معلش ما بزعل. ما فهمت. شو حاطط ببالك تطلع؟ شو؟ شو حاطط ببالك يعني ما تصير؟ حاطط ببالي عم بعمل فيك ضرب صغير. عم بعمل فيك مقلب. امرك معلش. لا تواخذنا مشان الله. عندك مشكلة بالعرض؟ لا يا عم. اعطينا باي الكاميرا. احلى زلمة والله، دخيل ربك يا عم. طال عمرك. دخيل الضحكة انا. عندك مشكلة بالعرض؟ عم صورك انا، عندك مشكلة بالعرض؟ لا. اعطينا باي الكاميرا. ليكم على الشاب شفته؟ الله يعطيك العافية، الله يرزقك يا عم، دخيل ربك. دخيل ربك. صلي على النبي. اللهم صل على النبي. خفت منك وحياة القرآن. اعطيني باي الكاميرا. باي. عندك مشكلة بالعرض؟ لا عادي. احلى زلمة بالطول. حبيب قلبي. بالطول وبالعرض. عمرك بنت علي. شو ما بدها. دخيلي خلا. احلى زلمة. انا فيك مقلب. عندك مشكلة بالعرض؟ لا ما في. اكيد؟ لا. ضايقت شيء؟ لا ما في ولا. احلى زلمة، اعطينا باي الكاميرا. لا ما في. احلى شاب، دخيل ربك.